السلام عليكم ناس الخير، خوتي خواتاتي، نتمنى انكم تكونوا بخير وتكونوا بصحه جيده. انتم على قناه جليله بلا فيتا الحياه بفرنسا. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكونوا فيه مواضيع ولا اخبار اللي كتهمكم واخبار مهمه كما عودتكم ان شاء الله في القناه. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نعاود ادرج الخبر ديال البارح واللي جاوني عليه اسئله كثيره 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 بالنسبه للمساعده اللي مقدماها يعني الحكومه الفرنسيه ديال 100 اورو. بطبيعه الحال ربما كاين الكثير منكم اللي ما فهمش، ربما ما عرفتش واش ربما الطريقه ديال التفسير ديالي لم تكن واضحه، او ربما كان هنالك معطيات كانت ناقصه، بحيث انه لما يعطى الخبر كنعطي الخبر على اساس ما انه تم ادراجه. بطبيعه الحال فاش كيكونوا تفسيرات اكثر بطبيعه الحال كنعاود انني ندير لكم الموضوع، نعاود نشرح لكم بالتفاصيل. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي تفهموا اكثر وتعرفوا، بحيث كان عندكم واحد الخليط ما بين انه واش انه اذا ما عنديش السياره ما غاديش توصلني هذه المساعده ديال 100 اورو. لا علاقه، غادي نعاود نشرح لكم بالنسبه لهذه المساعده ديال 100 اورو ان شاء الله هذا الفيديو يكون مفهوم. كذلك بالنسبه لهذا لا فيديو غادي ادرج الخبر كذلك على انه الحكومه الفرنسيه باغيه باش دير مساعده ماليه للناس اللي عندهم سيارات وباش كيخدموا بهم ما تسمى لو شيك كاربيرون ولا لا بريم كاربيرون. يعني هذا خبر اخر مفصول على وشنو غادي نفسر لكم، على وشنو غادي نشرح لكم بالنسبه للمساعده اللي درت عليها البارحه. كذلك بالنسبه للخبر كذلك كتعرفوا على انه قد ادرجت معكم مسبقا وقلت لكم على انه لاكاف كتعطي واحد نقولوا كتعطي يعني كتخلصك في اليوم في حاله ما انك خديت واحد الاجازه وانك يعني تقابل قريب نتاعك، يعني كتقابل واحد القريب اللي محتاج لك، وانه لاكاف كدير لك واحد بحال نقولوا باش تخلصك في هذوك النهارات اللي راك جالس معاهم. غادي نشرح معكم هادشي وكنت ديجا ادرجته في المواضيع ديالي، ولكن هذا خبر يعني جا من طرف الحكومه الفرنسيه غادي نقول لكم وشنو هو بالنسبه لهذا الامر هذا. كذلك غادي نقول لكم بالنسبه للناس اللي كتقوم بالخدمات المنزليه مع كبار السن كذلك ما هو الجديد في هذا الامر. تابعوا معنا لا فيديو من الاول للاخر ناس الخير هكذا باش تستافدوا وتدعمونا دائما بالتعليقات ديالكم الطيبه والتشجيعات ديالكم واللايك ديالكم لا فيديو بطبيعه الحال اذا كنتوا بغيتوا شفتوا راسكم انكم كتستافدوا. نبدا معكم لا فيديو. هذه المساعدة المالية التي قدمتها الحكومة الفرنسية واللي تكلمت عليها البارحة هي لا علاقة لها بأنه عندك السيارة أو ما عندكش السيارة. هذه النقطة الأولى. بما أنه ارتفع الغاز وارتفع الغاز، ارتفع الكهرباء، ارتفع الوقود نتاع السيارات، الحكومه قالت على انه الناس اللي عايشه كيف كنقولوا حنايا عندها واحد الدخل متوسط ولا واحد الدخل بسيط، ودارت الشرط واللي ديجا هضرنا عليه، هو يكون عندك مدخول اقل من 2000 اورو، يعني اقل من 2000 اورو في الشهر نات. هاد الناس كتكونوا من الناس اللي انها تجيكم هاد المساعده اللي هي ديال 100 اورو. غادي نشرح لكم بالتفصيل كامل وشكون اللي هادي يرسلها لكم ومتى. كل من دخله 2000 اورو تعطى هذه المساعده اوتوماتيكيا في الكونت ديالكم، تعطى مره واحده، يعني ماشي كل شهر غادي تبقى تعطى مره واحده. اللي كيخدم في القطاع الخاص كتعطى ليه هاد المساعده اذا توفر فيه الشرط ديال اقل من 2000 اورو، كنقولوا يعني يخدم مع شركه مع اونتربريز. اللي كيخدم في القطاع العام كنقولوا ليه فونكسيونير ولا كنقولوا ليه موظف، حتى هو يستافد من هاد المساعده. اللي كيكون يخدم عند راسو انديبوندون، خدام عند راسو، كيكون جزار ولا تاجر ولا حتى دوك الناس اللي مبدين عاد شي مشروع صغير ومديكلاريين، كيكون عندك حق في هذه المساعده اذا كان عندك اقل من 2000 اورو. هو كنحاول نفسر لكم بالشرح البسيط. اذا كنت كذلك على انه شومور يعني عاطل عن العمل، او انك مسجل في بول امبلوا وانه كتوشي بول امبلوا ولكن عندك اقل من الدخل اللي شرطناه قلناه، وكذلك يعني راك تبحث على عمل، حتى نتايا او انت اختي كيكون عندك حق في هذه المساعده. الناس اللي كتكون كذلك دايره دي زابرونتي يعني تكوين، راكو كتكونوا تعلموا واحد المهنه واحد الحاجه، حتى هادو كيكونوا مسجلين في بول امبلوا بطبيعه الحال وراهم مسجلين على اساس باحثين عن العمل. هما فاش كتبوا داروا لي شومور، يعني عندك اريسا ومسجل في بول امبلوا راه كتسمى راك ان شومور باسكو ما راكش خدام.
الناس اللي عندهم مثلا لو AAH ومع ذلك راهم ربما كاينين الناس اللي كيبغيو يخدموا شويه، يخدموا شي سويعات ومسجلين في بول امبلوا، يعني كاتبين لي شومور. ما معنى لي شومور؟ يعني عاطل عن العمل، يعني كل عاطل عن العمل. الناس اللي عاطلين عن العمل كاينين بزاف. كاين اللي كيدير تكوين وراه مسجل في بول امبلوا بحيث عاطل عن العمل، هذاك التكوين ما يتسماش عمل. كاين اللي كيكون مسجل في بول امبلوا وعنده لي زاندومينيتي جورناليير، يعني راك كتشد الشوماج ديالك، راك عاطل عن العمل. يعني هاد الناس يستافدوا، الناس اللي تكون لهم RSA ومسجل في بول امبلوا على اساس انه راه باغي باش انه يخدم. الناس اللي كتكون عندهم لو ASS يعني الوكاسيون سوليداريتي سبيسيفيك، يعني مسجل في بول امبلوا و ان ميم طون يعني راني ابحث عن عمل. يعني كل واحد كيدخل يشوف راسو كيدخل في لا كاتيجوري نتاع لي شومور العاطلين عن العمل، او حتى الناس اللي ربما كيكون عندهم لو ASPA واللي هي لالوكاسيون نتاع الناس اللي كيكون عندهم كنقولوا كبروا في السن وكانوا كياخذوا الRSA من بعد ومن بعد بقاو ياخذوا لو ASPA. يعني اي شخص واخا عندك مدخول اقل من 2000 اورو وما راكش خدام ومسجل في بول امبلوا، يعني ان شومور، بحيث انه فاش تكون مسجل في بول امبلوا راه عارفك دابا بلي نتايا راك تبحث على العمل وراه عندها لو غيب ديالك بلي انك باحث عن عمل. بصح من ما تكونش مسجل في بول امبلوا ما عارفاكش، يعني كي غادي دير انت توصل بهذه المساعده هذه؟ هادشي اللي بغيت نقول لكم، يعني انا كنقول لكم من خلال وكنشرح لكم من خلال ما تم ادراجه. وها هي شوفوا لا ليست هنايا اللي نزلتها لكم اللي مكتوب فيها جميع الاشخاص اللي يقدروا يستافدوا منها. زياده على هادشي كاين الطلاب. هنا الطلاب سواء عندك اون بورس يعني منحه او لا ما عندكش اون بورس بجوجكم تستافدوا، ولكن هنا واحد الشرط انه ما خاصكمش تكونوا غاتاشي او فوايي دي بارون، بمعنى ما خاصكمش تكونوا مسجلين مع الوالدين ديالكم، راكو عاد مرتبطين بهم في الضرائب، يعني كديكلاراو معاهم، يعني كتكونوا مستقلين عليهم. فاش تكونوا مستقلين عليهم سواء كان عندكم لا بورس او لا ما عندكمش لا بورس حتى نتوما تستافدوا من هاد المساعده ديال 100 اورو. صايي يعني كل واحد عنده مدخول اقل من سواء خدام ولا ما خدامش، راه عندك واحد المدخول وراك مسجل شومور يعني عاطل عن العمل ولا تبحث عن العمل، غادي تاخذ هاد المساعده ديال 100 اورو. قلت لكم نظن جبت لكم جميع الفئات اللي تقدر تستافد. كنت فلاح، كنت ارتيزون، كنت تاجر، ولكن خاص يكون الشرط انه يكون عندك المدخول اقل من 2000 اورو. اذا كنت كذلك انك توشي لي زالوكاسيون مينيما سوسيو، هما اللي قلت لهم لك، يعني سواء عندك RSA ولا AAH ولا AS لا AAS شرحتهم لكم ولا لو ASPA. صايي يعني كاع هاد الاشخاص كاملين بطبيعه الحال راهم مسجلين في بول امبلوا، كيتسموا تحت ادراج ما هما لي شومور يعني العاطلين عن العمل. انا قلت لكم وشنو تم التصريح به بطبيعه الحال، وحتى الجرائد والصحف هي كتفسر اكثر بطبيعه الحال، من خلالهم كنزيدوا حتى حنايا كنفسروا لكم اكثر. هذا بالنسبه المساعده ديال 100 اورو، وغادي تعطى ل 38 مليون شخص هنا بفرنسا، وتعطى مره واحده وتعطى لكم اوتوماتيكيا. كنتو في بول امبلوا غادي تصيفطها لكم عن طريق بول امبلوا، كنتو خدامين في القطاع الخاص يعني شركه ولا لومبلوايور يصيفطها لكم، كنتو خدامين في القطاع العام مع الدوله غادي الدوله هي تعطيها لكم، كنتو خدامين انديبوندون عند راسكم لغصاف غادي تعطيها لكم، كنتو طلاب غادي الكروز هما يعطيوها لكم ديال لافاك نتاع الجامعه ديالكم. نظن جبت لكم يعني كامل وشنو بالنسبه لهذا الامر، ونتمنى انه يكون دابا واضح، يعني ما تخموا حتى شي حاجه وما ديروا حتى شي ديمارش. فاش كانت من حقكم غادي تتوصل. متى؟ في شهر 12 غادي يبديو بالناس اللي كيخدموا في الشركه، في شهر 12 غادي يبديو بالناس اللي يخدموا في لي زونتربريز ياكو. من بعد شهر 12 غادي يدوزوا عند الناس اللي يخدموا في القطاع العام، يعني خدامين موظفين ولا فونكسيونير مع الدوله. الشهور التي تليها غادي عاد يقسموا للناس الاخرين اللي هما خدام عند راسو، اللي هما غوتريتي. نسيت ما ذكرتش لكم لي غوتريتي، حتى لي غوتريتي لهم الحق كذلك في هذه المساعده ديال 100 اورو.
بطبيعه الحال سي بور سا كنقول لكم دائما شوفوا لا فيديو من الاول الى الاخر. بعض المره كنبغي نعطي فعلا المعلومه ونكون متحمسه وكنقدر ننسى واحد الحاجه، ولكن كنولي نذكرها في الفيديو. يعني اللي كيشوف لا فيديو من الاول للاخر راه كيستافد. اما فاش كتشوفوا غير النص تاع لا فيديو كتبقاو تطرحوا الاسئله والجواب في لا فيديو، يعني ما غاديش نقدر نعاود نقول نفس الجواب مع انه كيكون في لا فيديو. لي روتريتي حتى هما اللي كيتوشيو اقل من 2000 يورو حتى هما غادي يستافدوا. دابا عرفتوا لو موا ديسمبر غادي يبداو بالناس اللي خدامه في الشركات ويجيو من موراها الناس اللي خدامين مع الدوله، وعاد كيجيو لي روتريتي، يجيو الناس اللي كيكونوا شومور، وكيجيو كالناس كذلك الطلاب. يعني ما بين شهر واحد وشهر جوج عاد كتجي الفئات اللي قلناهم. صايي دابا غادي نمشي معكم بالنسبه للخبر ديال البريم كاربيرون ولا لو شاك كاربيرون. يعني هذه مساعده اخرى بلا هذه باغيه الدوله انها بسبب ارتفاع اسعار ديال الوقود ديرها للناس اللي كتخدم وعندها السيارات ومحتاجها السياره ديالها باش انها تخدم بها، باغيين يشوفوا يديروا المساعده. بطبيعه الحال هذا الخبر ديال المساعده كاين يعني اقتراحات. فاش تخرج الحكومه الفرنسيه بالاقتراحات اللي باغيه انها ديرها اكزاكتومون، غادي نعاود نخرج معكم بالخبر. باغيين يشوفوا على انه واش يديروا كل 3 اشهر يساعدوا الناس، او انهم يديروا كل شهر يساعدوا يعني واحد المبلغ. هاد البريم دو كاربيرون ولا الشاك دو كاربيرون بطبيعه الحال هو يعني في اطار الدراسه مع في الحكومه الفرنسيه، كما نقولوا على طاوله الحكومه الفرنسيه، باش انهم يشوفوا كيف ستكون هاد المساعده هذه. وبطبيعه الحال ان فوا يقولوا نقول لكم، حيت عارفه انه كثير من الاخوان والاخوات عندكم السياره وكتخدموا بها. بطبيعه الحال كاين بزاف، كاين لي زانفيرميير لي زانفيرميير، الناس اللي كتخدم ليبرال عند راسها، الناس اللي كيخدموا في الطاكسي. يعني الطاكسي هي كما نقولوا هي الدخل ديالهم الوحيد. يعني كاين بزاف ديال الناس اللي كذلك حتى امهات اللي جالسين في الدار، ماشي جالسين في الدار، راها جالسه يعني كتربي وليداتها وكتنوض في الصباح خصها السياره باش تدي الوليدات للمدرسه. يعني حتى هاد الامهات راه خصهم يدرجوهم في هاد نتاع المساعده ديال الكاربيرون ديال السياره. يعني حتى هذه كتسمى خدمه. ان شاء الله فاش يكون بلوس دو ديتاي نرجع معكم. دابا غادي نهضروا بالنسبه للعمل في الخدمات المنزليه وشنو باغيه دير الحكومه الفرنسيه. العمل في الخدمات، العمل في البيت ولا العمل في المنزل، الخدمات المنزليه هما الناس اللي كنمشيو مثلا نخدموا عندهم في المنزل ديالهم باش اننا نكونوا يعني الدعم ولا الرعايه ولا كيحتاجونا، يعني سورتو كيكونوا كبار السن. الحكومه الفرنسيه باغا تدير تقييم هذه المهنه، بمعنى انه هذه المهنه فعلا راها كتطلب الواحد خص يكون يعني فعلا صحيح، خاص الواحد كذلك يكون عنده واحد الصبر، وخاص كذلك الواحد يكون عنده الوقت، حيت انه كنشوف يعني برافو زعما النساء اللي كيخدموا مثلا في الخدمات المنزليه وكتمشي من هذا الدار وكتخرج وكترونسبور وكتمشي للدار الاخرى. عرفتوا راه العيا كيمشي لكم غير في الترونسبور. هاد المهنه هذه بغات الحكومه الفرنسيه على انها كيفاش نقولوا حنايا تزيد في التوقيت، تزيد في الاجر نتاع الساعه، تزيد في الاجر ديال الساعه ديالها. يعني تقدر انه الساعه توصل 25 اورو. مزيان، هاد الناس يستاهلوا. وانه هاد الزياده في الاجر ديال الساعه هذه يكون كذلك حتى في العطل الاسبوعيه. يعني مثلا شي وحده غادي تمشي تخدم السبت ولا الحد، خاص يكون الساعه ديالها مرتفعه يعني جدا. وخاص كذلك حتى اذا كان هذاك مثلا هذا الشخص يعني سواء امراه ولا رجل، بطبيعه الحال هنا العمل بفرنسا حتى اذا خدموا في المساء خاص يكون كذلك واحد التقييم للزياده في الساعه، بطبيعه الحال للاجر ديال الساعه بالنسبه لهاد المهنه هذه ديال العمل في الخدمات المنزليه. وهذا هو الخبر اللي جبت لكم بالنسبه لهذا الامر هذا، حيت عارفه بلي كاين بزاف نتاع يعني الاخوات ولا الاخوان اللي كيديروا هذه المهنه. كذلك بطبيعه الحال معنا خبر الاخر واللي هو الخبر الاخير بالنسبه للحكومه الفرنسيه، وانه تم طرح التعديل لهذا الغرض هذا مساء الخميس. اشنو هو هذا التعديل هذا؟ هذا التعديل جاء الموضوع اللي كنت ديجا هضرت معكم من قبل. اذا عندكم شي واحد، نقولوا شي واحد قريب، اذا عندكم قريب مريض وفاقد ليتونومي ديالو، يعني فقد الاستقلاليه ديالو، يعني عنده مرض، ولا شي واحد اللي عنده اعاقه، الحكومه الفرنسيه باش انه تخلي هاد كبار السن يبقاو في الديور ديالهم وكاين الناس اللي تقدر ترعاهم من الاهل ديالهم، قيمت
هذيك لانديمينيتي جورناليير، يعني قيمت هذاك الاجر ديال النهار، قيمته انه يتخلص هذاك الشخص 58 اورو للنهار. لكن هذا الشخص هذا بطبيعه الحال غادي ياخذ واحد الاجازه من العمل ديالو باش انه نقولوا حنايا يقابل هذاك الشخص اللي مريض، سواء عنده اعاقه او كذلك عنده فقد الاستقلاليه، يعني انه ما يقدرش مريض. هذا الشيء هذا اللي دايرته بطبيعه الحال الحكومه الفرنسيه، ولا هذا الشيء اللي هضروا عليه داروه في البرلمان وبغاو يطبقوه لسنه 2022. هما هنايا هذا الشيء اللي داز يعني في البرلمان، بغاو باش انهم يزيدوا من الاجر اليومي، يعني رجعوه 58 اورو للنهار. قال لك باش يتمكن كثير من الاشخاص من دعم ورعايه كبار السن والمرضى وذوي الاعاقه. وبطبيعه الحال كنعرفوا هنايا في فرنسا انه فاش يكونوا الناس خدامين بطبيعه الحال ما يقدروش يقابلوا لا والديهم ولا يعني ولا شي وحده خدامه ما تقدرش تقابل راجلها، ولا يعني هما باش انهم يحاولوا يساعدوا، يقول لك فوالا راك خدام تقدر تاخذ واحد الاجازه وانك تقابل هذاك الشخص هذاك، كيقول لك على انه ما تخافش باللي انه غادي يكون عندك واحد الخلصه في النهار اللي تقدر انه باش تبقى تقابل هذاك الشخص. هنا كملت معكم بالنسبه للاخبار ديال فرنسا. فقط بغيت على انه هذا الصباح هذا اللي هو اليوم السبت جاني اتصال يعني كثير من الناس ديال العائله قالوا لي جليله رحنا سمعنا باللي انه اذا بغينا نمشيو للمغرب خاصنا على انه نكونوا دايرين الفاكسان، واذا كنا دايرين غير البي سي ار ما نقدروش ندخلوا للمغرب. بغيت نقول لكم انه ربما تكونوا حتى نتوما سمعتوا هذا الخبر، ولا انا جاني اتصالات كثيره. انا ما نقدرش نهضر في واحد الحاجه اللي هي اصلا حاليا ما عنديش عليها معطيات. خاصني باش نجي نتكلم على شي حاجه خاصني نعطي لكم فعلا المعطيات، ويكون وزاره الصحه يعني فعلا كاين هذا الشيء، وتكون وزاره الداخليه كاين هذا الشيء، وخاصني نعرف شكون هي، واش جميع الدول، واش غير بعض الدول، واش يعني انا حاليا ما نقدرش انني نهضر لكم على هذا الموضوع. ولكن ان فوا غادي يكون هنالك معطيات ولا دي زيليمون اللي نقدر انني نقولهم لكم ويكونوا يعني بطبيعه الحال صحاح، غادي نجي نقولهم لكم، حيت ما بغيتش نتقلق انني نقول لكم شي حاجه وهي يكون فيها الغلط ولا كتكون ناقصه. هذا هو الفيديو ديال اليوم خوتي خواتاتي، شكرا لكم على المتابعه، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. نشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.